الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 25 من أغسطس تتحرك خريطة الحرب في أكثر من اتجاه، لكن قراءة هذه التحركات تحتاج إلى التمييز بدقة بين تقدم ميداني محدود وسيطرة مكتملة وتغيرات لا تزال ضمن نطاق خطوط القتال. خلال الساعات الأخيرة سجلت تحركات روسية جديدة على عدة محاور متباعدة من دون أن تتركز التطورات في جبهة واحدة. وطبعا كما أقول لكم دوما، هذا يطرح سؤالا: هل تحاول قوات روسيا توسيع الضغط على طول الجبهة، أم أن كل محور يتحرك وفق ظروفه الميدانية الخاصة؟ في المقابل لم تكن التحركات في اتجاه واحد. القوات الأوكرانية سجلت بدورها تقدما في منطقتين منفصلتين، ما يعكس استمرار المعارك المتحركة ومحاولات تعديل خطوط التماس في بعض القطاعات. أحبائي، سنبدأ مباشرة من جبهات دوشكيفكا وننتقل لاحقا وصولا إلى ليمن، ثم لاحقا باتجاهات زابوروجي. القوات الروسية كانت قد أعلنت السيطرة على إحدى البلدات. دعونا نبدأ من العمليات في دوشكيفكا، ورجاء لا تنسوا مشاركة الفيديو. في دروشكيفكا تمكنت الوحدات الروسية بعد السيطرة على أوسيكوفي من استكمال عملياتها في أوليكسييف ودروشكيفكا. طبعا أحبائي، امتداد الحدود الإدارية لأوليكسييف ودروشكيفكا يمتد إلى الجزء الآخر من المنطقة هنا. يعني هذه المنطقة هي أوليكسييف ودروشكيفكا، وهذه المساحة الموجودة هنا هي أوسيكوفي. الروس كانوا قد سيطروا عليها بعد عمليات. الوحدات الروسية باتت اليوم على بعد 4.66 كيلومتر بعد التقدم الذي أحرزته مساء أمس، وسيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري وهي بعمق 400 متر بامتداد 940 مترا. استكملت الوحدات الروسية عمليات التقدم وصولا أو على طول هذه الشوارع التي كانت قد تقدمت فيها في وقت سابق كما لاحظتم. وهنا أشدد دوما على ضرورة متابعة جميع الفيديوهات التي أقدمها. شرحت حول كم يستخدم الجيش الروسي في المنطقة هنا، كم تحدث الأوكران عن استخدام المسيرات بالمئات والآلاف في هذا الاتجاه يوميا FPV. أما فيما يتعلق بالعمليات، لا تزال القوات الروسية تشتبك مع القوات الأوكرانية في إيزيفكا ويحاولون السيطرة أكثر فأكثر. الأوكران متمركزون في إيزيفكا كنوع من الخط الدفاعي في المنطقة هنا، يعني حولوها إلى نقطة دفاعية كاملة في هذا الاتجاه لمنع الجيش الروسي من السير على طول المنطقة هنا باتجاه آخر نحو دوشكيفكا. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه فيروبيفكا، لا تزال القوات الروسية تحاول تثبيت موطئ قدم لها في المنطقة هنا بعد أن كانت قد دخلتها وحولتها إلى منطقة رمادية. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي جبهة ليمن القوات الأوكرانية شنت هجوما مضادا في هذا الاتجاه، تحركت وتحاول الاختراق. الأوكران سيطروا على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ 960 مترا بامتداد أكثر من كيلومتر. القوات الروسية تقوم بعمليات استهداف لنقاط القوات الأوكرانية في المنطقة هنا وتحاول الضغط، والأوكران بدورهم يحاولون قدر الإمكان قطع الإمدادات على الوحدات الروسية. يعني تلاحظون هذه المنطقة الموجودة هنا تحت سيطرة القوات الروسية باللون الأحمر. يحاول الجيش الأوكراني التقدم على طول المنطقة هنا وقطع خط الإمدادات للقوات الروسية، وفي نفس الوقت الضغط على القوات الروسية التي تهاجم الضاحية الشرقية لمدينة ليمن في هذا الاتجاه، خاصة بعد سلسلة العمليات التي نفذوها في المنطقة هذا. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى نحو الشمال، ففي جبهة بوروفا كان التقدم الروسي، ونتحدث مقاطعة خاركيف، كان التقدم الروسي قد أدى إلى سيطرة الوحدات الروسية على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ أكثر من كيلومترين وربع كحد أقصى في المنطقة هنا بامتداد 4.31 كيلومتر. الوحدات الروسية تحاول الضغط على بوروفا. بوروفا تمتد على كامل هذه المساحة كما تلاحظون، ويوجد هنا أيضا بلدة تمتد على مساحة طويلة هي شيكيفكا. العمليات لا تزال مستمرة. هذه المنطقة ربما قد تكونون لم تلحظوا أي تغيرات فيها، هي وكوبيانسك منذ مدة،
ولكن العمليات مستمرة وخريطة السيطرة لا تتغير نتيجة اشتباكات، وليس لأنه لا يوجد هناك أي اشتباكات، ولكن يعني هناك نوعا ما تركيز أكبر وأعلى لدى القوتين باتجاهات معينة أكثر، يعني هناك أولويات قصوى، ولكن الكل يعمل. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاهات دوبروبيليا، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم، وقد هذا التقدم كان باتجاه ناديا. القوات الروسية سيطرت على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري أمامكم كما تشاهدون. هنا تخطى الروس التحصينات الأوكرانية، سيطروا على كامل هذه المساحة بعمق نحو كيلومترين وبعرض 1.64 كيلومتر. العمليات في هذا الاتجاه لا تزال مستمرة، والهدف هو الضغط على ما يبدو باتجاه ناديا وباتجاه نوفيدوريفكا، وأيضا مواصلة عملية الضغط باتجاه نوفوهريشني، حيث اليوم تواجه هذه البلدات والقرى عمليات ضغط مستمرة من الجيش الروسي من اتجاهات مختلفة على كامل هذه الطرق. يعني تحاول القوات الروسية التقدم إليها، ولكن الأوكران نوعا ما متمركزون في كامل هذه البلدات، يعني لديهم انتشار في هذه البلدات، ويوجد خطوط وتحصينات يعني على كامل المنطقة المحيطة بهذه البلدات، يحاولون الدفاع من خلالها وإبقاء هذه الجهة يعني من جبهة دوبروبيليا نوعا ما تحت سيطرتهم. فالروس كما تلاحظون ومنذ مدة رسموا خطا هجوميا على كامل المنطقة هنا، ويحاولون أن يتوسع أكثر فأكثر، ولكن يبقى أمامهم هذه المنطقة الموجودة في هذا الاتجاه في محاولة يعني للضغط من الجهة الجنوبية الشرقية ومن الجهة الجنوبية. فهل ستتمكن القوات الروسية من ذلك؟ على كل حال المعركة ليست بالسهلة في هذا القطاع. وفيما يتعلق بالعمليات الموجودة في الطرف الآخر في مقاطعة زابوروجي، كان الروس قد سيطروا على قرية ريفني. الوحدات الروسية وفي ظل الهجمات الأوكرانية تمكنت من التقدم والاختراق والسيطرة على هذه القرية. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.84 كيلومتر بعرض 1.75 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة، والأوكران أيضا بدورهم يهاجمون على مقربة، يعني الأوكران يهاجمون ما زالوا باتجاه فيرخنيا تيرسا هنا وباتجاه المنطقة هنا، والروس ينتقلون من ريفني باتجاه دولينكا، ومجموعات الاستطلاع الروسية تعمل في المنطقة هنا وتتبعها مجموعات أخرى. فلنرى من سيسبق. المعركة مستمرة والطرفان يعني يحاولان بكامل طاقتهما. وهنا باتجاه ليبيتسكي القوات الأوكرانية تواصل إحراز تقدم، واليوم سيطرت على هذه المساحة الإضافية في هذا الجزء من البلدة. التقدم الأوكراني كان بعمق 750 مترا بامتداد كيلومتر ونصف. القوات الأوكرانية تواصل نشاطها وعملياتها في المنطقة، فيما المعركة في أوريخيف قوات الفرقة 42 من الجيش الروسي تحاول التقدم وسط هجمات مضادة أيضا من الأوكران. واليوم لدينا خط اشتباك لا يهدأ على كامل هذه الجبهة امتدادا إلى دانيبرو وإلى جنوب دونيتسك. إضافة إلى ذلك دعونا ننسى القطاع الغربي، هنا لا تزال المعركة مستمرة، ولكن كان لافتا في الأمس الهجمات الأوكرانية المضادة التي يحاولون من خلالها استعادة السيطرة على بعض المواقع في هذا الاتجاه، فيما الوحدات الروسية تواصل تنفيذ هجماتها في المنطقة. طبعا كما قلت لكم هو أشبه بسباق وسط استمرار الضربات بالعمق لدى الدولتين. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوافقكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.